आजा आजा Ya pagi. شوية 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 اللهم صل على محمد صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد صل على محمد صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد صلى على محمد وعلى ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد محمد صلى على محمد وعلى ما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وبارك على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك صلى على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى محمد ما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم صلى على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وصل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم بارك على محمد وعلى وبارك على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد اللهم بارك على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ابراهيم وعلى انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى بارك على محمد وعلى ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا والصلاة والسلام على رسول الله
حسنة وفي العذاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا احكي لابطوش اسمه اللهم صل على محمد اللهم هذا البيت بيتك محمد اللهم صل على محمد قال الله الحمد لله اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى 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 محمد اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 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 لا حول ولا قوة إلا بالله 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 لا حول ولا لا حول ولا قوة إلا بالله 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 الله الذي لا حول ولا قوة إلا بالله الذي لا حول ولا قوة إلا بالله الذي لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله الذي لا حول ولا قوة إلا بالله الذي لا حول ولا قوة إلا بالله الذي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آل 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 محمد الله أكبر اللهم صل على محمد لا حول وعلى آل محمد سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله لا حول ولا قوة اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آل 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 محمد
اللهم صل على محمد وعلى محمد. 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 وصل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وصل على محمد وعلى محمد. اللهم صل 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 على محمد وعلى ال محمد. اللهم صل على محمد وعلى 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 ال محمد. اللهم صل على محمد وعلى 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 محمد. صل على محمد وعلى محمد. اللهم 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 صل على محمد وعلى صل على محمد وعلى محمد. اللهم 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 صل على محمد وعلى ال محمد. اللهم صل على محمد وعلى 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 محمد. اللهم صل على سيدنا وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. اللهم صل على محمد وعلى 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 ال محمد. اللهم صل على